عام 1356 قبل الميلاد، مصر القديمة. استيقظت نفرتيتي الجميلة على حلم مزعج، وأسرعت مهرولة إلى رئيس الكهنة وطرقت عليه الباب وأوقظته من نومه. ركع رئيس الكهنة أمامها وتساءل عن فزعها وهو يرى ذلك في عينيها. قالت له نفرتيتي: لقد رأيت رؤيا مزعجة جدا وأريدك أن تفسرها لي. قال رئيس الكهنة: أحلام الملوك لابد أن تحدث، لكن قصيها علي فربما يكون بها خير. بدأت نفرتيتي تقص رؤيتها لرئيس الكهنة قائلة إنها رأت حديقة منزلها ومنازل المصريين اختفت تماما، وحل محلها صحراء شاسعة لا تدرك العين لها حدودا، بينما تحرقها أشعة الشمس الساطعة التي تلمع بشدة كأنها كرة من النار المتوهجة. ثم تركت شمس الرؤيا مكانها في الأفق، وعلت السماء قليلة مرسلة أشعة اخترقت الأرض كما لو كانت سحرا. ثم انفجرت أشعة الشمس ورأت نفسها تخرج مع فرعون مصر إخناتون من قلب الشمس. كانت تحمل طفلا على ذراعيها، وكان طفلا قبيحا، ومن العجيب أن هذا الطفل الذي تحمله كان ملفوفا في قماش ممزق قديم وغير نظيف تماما. كانت ملابسه تمثل تناقضا صارخا مع ملابسها وملابس الملك وعظماتهما، وكان السكون يسود المكان تماما بينما يتقدم الملك والملكة ومعهما الطفل. ظهرت فجأة أعداد ضخمة من الناس تقف أمامها. لقد بدا لها وكأن العالم كله يقف منتبها يشاهد الملك والملكة وهما يقدمان الطفل، ووجدت نفسها تطعن الطفل عدة طعنات وتدفنه تحت الهرم الأكبر. وفي الحال انطلقت أشعة شمس قوية من الهرم لصبغ كل ما حوله وتغرقه في أشعتها اللامعة، ثم ازدهار الأرض وخروج الزرع مرة أخرى. ووجدت نفسها وحدها وشعرت بالعطش والتعب، فجلست تستريح بجوار نبع مائي صغير، وبينما هي تملأ يديها لتشرب انطلق فجأة خنجر مجهول غرس في ظهرها، وانتهت الرؤيا. رد رئيس الكهنة على حلمها وقال إنه إحداث جسام سوف تحدث لمصر وللعالم، لكن بعد آلاف السنين، لأن اختفاء المنازل تعني أرض غير الأرض وليس الآن، والطفل سوف يكون طلسم سحري. روح الشر للوسيفر سيسيطر على كل الطلاسم ولن يرحم المصريين، وسوف يخضع كل الناس لجبروته. عام 1946 ميلادي، القطب الجنوبي. بعد هزيمة هتلر أمام قوات التحالف، اكتشفت قوات التحالف هروب جنرالات الحرب الألمان إلى القطب الجنوبي، ولاستكشاف الأمر جهزت قوات البحرية الأمريكية مع قوات التحالف بارجة عملاقة واتجهوا إلى القطب الجنوبي ومعهم علماء كثيرين. ولما ذهبوا إلى نهاية القطب الجنوبي اكتشفوا فتحة كبيرة جدا وهي ممر إلى باطن الأرض، ودخلوها فعلا ووجدوا عوالم غريبة جدا، وقابلهم في البداية كائنات رمادية اللون وأخرى عمالقة تعيش معهم كلها تحت الأرض. واكتشفوا إن هتلر كان قد أبرم مع الكائنات الرمادية الفضائية عقدا لتبادل المنافع فيما بينهما، وكانوا كائنات في غاية التطور والعلم والتكنولوجيا، وعندهم صحون فضائية يخرجون منها من باطن الأرض إلى خارجها ثم يعودون إليها مرة أخرى. وقيل لهم أن هناك رجل عظيم الشأن معه طلسم سحري قوي جدا، وهو الذي يدير هذه المنظومة من الكائنات الأخرى من العماليق وغيرهم تحت الأرض، وعرشه تحت الهرم الأكبر، وأنهم يمنعون خروجه من هذه الفتحة الكبيرة عن طريق أبواب حديدية ضخمة جدا. وأبرم الأمريكيون عقدا مع الكائنات الرمادية الفضائية بدلا من هتلر، وتم إعطاء الأمريكيين تكنولوجيا النانو في مقابل بعض الجينات المطلوبة من بعض البشر. عام 2004 ميلادي، إحدى قرى مصر. صبحي: ازيك عم محمد؟ عم محمد: الحمد لله. صبحي: اخبار الحفر ايه واخبار العمال ايه؟ كله تمام؟ عم محمد: كله تمام يا باشا، ادينا شغالين. وعمال الحفر يعملون بجهد في فناء واسع داخل المنزل.
دخل عليهم الشيخ توفيق. صبحي: كيف أحوالك يا شيخ توفيق؟ الشيخ توفيق: الحمد لله. صبحي: انت عارف سبب الحفر كله ده ايه؟ الشيخ توفيق: ايه؟ الحلم اللي شفته من زمان. وقص عليه حلمه وهو يرى نفرتيتي، وهي نفس رؤيا نفرتيتي من آلاف السنين. الشيخ توفيق: الحلم ده هو فتحة الخير اللي احنا فيها دلوقتي. صبحي: لكن طمني الأول، أخبار الرصد ايه؟ الشيخ توفيق: أدينا بنتحاور مع الرصد، حراس المقبرة الفرعونية، وبنشوف طلباتهم ايه عشان يسمحوا لينا بالدخول، لكن أقلها ممكن يعطونا هدية. صبحي: هو لسه في طلبات تاني بعد ما جبت ليهم طقش مغربي بآلاف جنيهات؟ الشيخ توفيق: يا ريت تيجي على الطقش والبخور. المصيبة المرة دي طلبات حراس المقبرة الفرعونية من مرضى الجن، هم عاوزين قربان بشري، عاوزين نذبح ليهم طفل صغير. صبحي: وهنذبح عيل صغير ازاي وابن مين؟ نظر الشيخ توفيق في الأرض وقال: ربنا يسهل، هنشوف حل تاني، بس طالما حراس المقبرة جن قوي جدا زي دول من العبد الأسود، تبقى يا سيدي مقبرة ملكية. صبحي: ربنا يبعد، ده الواحد بيكح تراب، وده تبقى صفقة العمر وهنبقى ننام بعدها. شد حيلك يا عم محمد، انت والرجالة في الحفر شوية. ألف مية خمسة وتلاتين ميلادي، روما. هرول أحد فرسان المعبد ليقابل البابا ليخبره أنه وجد كتاب عتيق في أحد المنازل بالقدس يحكي عن مقبرة فرعونية مدفون بها تابوت الحكمة، وبها طلسم مكتوب على بردية لمنع طلسم روح الشر للوسيفر من الخروج من تحت الهرم الأكبر، لأنه سيدمر العالم بخروجه، وأنهم ولابد من حماية هذه البردية والمقبرة من اللصوص لعدم فتح البوابة تحت الهرم. رد عليه البابا أن يجهز فرسان الهيكل للبحث عن المقبرة على الفور. دمتم على خير، وتابعونا في الحلقة التالية إن شاء الله.